انتخبنا. باعوا على حالة ابني، والله فرحان لكم ويرقص لكم. كان كيف طلقة تايهة جت براسه وطاحت. جدي لا. نسمع عباس نبجي عراق. وأنا قلب والده، وشوفوا حالة الولد. أنا أشد دايما الحسين أشوفه. ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بعد ما فاز المنتخب بكأس الخليج وطلعت الناس فرحانة، الطفل والمرأة والجايب والمريض واللي لا حول ولا قوة، كلها فرحت بالمنتخب، ومن ضمنهم هاي العائلة فرحت، لكن ما دامت الفرحة. أناشد المنتخب، أناشد يونس محمود، ولاد انضرب طلقة براسه، يا منتخبنا يا ولدنا، ابوس ايديكم يا خاله، تعالوا شوفوا وليدي. انا شفت المنتخب العراقي يطلعون الطلقه من راسي. فاول العراق، تلعب عرضيه خطيره، هي جول. الله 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 الله. جدي لا. نسمع عباس نبجيهم عراق. تنزل على الخصم بلوى حبيبي، جيب الفوزك فدوى وبيك املنا. الدكتور يقول لي 0% ما انطش، وذاك وين الدكتور؟ حيدر توفيق بجملة العصبية، يقول بابا بس اطلعها منه يموت. زين تردون تسافرونه سافروه، انا منين اسافره؟ اذا عندي سيارة ابيعها، عندي بيت ابيعه، والله شاهد شي طحن بعته وديته للمضمد. هاي ملكيتي، وداعته هو، وداعته هو، وش بالشدة بها، هاي ملكيتي. وظلت يم الله ويم شاربك وشارب ابوك يا السيد. زين شوف حال تبني سيد مقتدر، اخلي ايده على راسي، احبه. سلام الله على الناطور، صدرنا الماء نشف جرحه، طوال الليل اظل الطول واشد الليل ويصبحه، وادق صدري على صدر الدين، انت الدين يا صرحه، سلاما يا ظلم مذبوح. ما دامت الفرحة من ولد الحرام اللي تكض الرشاشات وترمي بهيج مناسبات، ما خلوا الفرحة تكمل على هاي العائلة اللي هي لا حول ولا قوة، قاعدة بالتجاوز وبالضيم حالهم، وابوهم يشتغل عامل ب 14,000 بمطعم، والطفل شاف الناس فرحانة وشاف المنتخب فاز، طلع يهوس هنا ويا جماعته وفرحان، وجت الطلقة التايهة، جت الطلقة التايهة من ولد الحرام. ناشدوا برنامج هموم وخيرات أهلنا، يجون يسلطون الضوء ويناشدون الناس أهل الخير في سبيل يوقفوا لهم ويفزعوا لهم. اجا كادر برنامجنا، راح نقعد ويا العائلة نسولف وياهم ويشكون همهم، وإن شاء الله أهل الخير هواي وما يقصرون. تفضلوا يا أعزائي المشاهدين. كنت اطلع بالشارع ويا جماعتي، جتني طلقة براسي، كنت فرحان وجتني طلقة من فاز العراق. شو احكي، ايش اقول انا استاذ؟ حسبي الله ونعم الوكيل. أناشد سيد مقتدى الصدر الله يحفظه. اناشد المنتخب، اناشد يونس محمود. اول يوم يقول لي يما اتمنى اشوف سيد مقتدى ويحط ايده على راسي. احبه، اخلي ايده على راسي.